مرسوما جمهوري هز الرأي العام في العراق بعد عفو خاص من رئيس الجمهورية لنجلي محافظ النجف السابق جواد لؤي ياسري الذي أدين بحيازته المخدرات. قرارات متضاربة لدى رئاسة الجمهورية أدت إلى تشكيل لجنة تحقيقية لم تعرف نتائجها حتى اللحظة سوى مخاطبات إلى وزارتي الداخلية والعدل بالقبض على المدينين بتجارة المخدرات وإيداعهم إلى السجون. طبعا هاي الجريمة مشاركة بها رئاسة الجمهورية، رئاسة الوزراء، الأمانة العامة لرئاسة الوزراء والتيار الصدري. تمت مساومة لؤي الياسري المحافظ السابق للنجف الأشرف انه تترك المنصب مالتك وبالمقابل انه احنا نطلع ابنك اللي هو متهم بقضايا مخدرات. هذه المساومة شاركوا بها كل هذه الجهات المتنفذة في البلد. احنا هنا نعرج على فد نقطة انه قبل شهر ونص تم اغتيال قاضي مختص بقضايا المخدرات. راح رئيس الوزراء لهناك لأهله وقابلهم وقال لهم يابا احنا راح نكمل مسيرته ونقضي على تجارة المخدرات. اليوم تجار المخدرات اصبحوا آفة على المجتمع العراقي، فنلاحظ السيد برهم صالح اصدار مرسوم جمهوري بخصوص احد تجار المخدرات. فهنا نقف على حافتين، الحافة الاولى انه هناك مصالح سياسية لاجل اعطاء المرسوم الجمهوري، اما الحافة الثانية فأتوقع أنه كقرار السيد برهم صالح بعيدا عن الإدارة وبعيدا عن القانون، وهذا الشيء من المفترض أن يحاسب عليه قانونا. ويرى ناشطون بأن العفو الخاص بحق نجلي محافظ النجف السابق جاء بعد صفقة سياسية، بينما تشير معلومات أخرى إلى مغادرة تاجر المخدرات الأراضي العراقية متجها نحو تركيا. من النجف الأشرف، جوان الكعبي، واثقون الأخبارية.